لابد من الإشارة إلى أن هذه المدمرة التي تحمل اسم تشافي والتابعة للبحرية الأمريكية حاولت اختراق المياه الإقليمية الروسية في تمام الساعة 5 مساء هذا اليوم، ما اضطر السفينة المدمرة للسفن الروسية تريبوس إلى ملاحقة هذه المدمرة وإبلاغها يعني عبر القنوات الرسمية بأنها تقوم باختراق المياه الإقليمية الروسية وخرق قواعد الاشتباك البحري، وأن المنطقة التي تبحر فيها هذه المدمرة هي منطقة مناورات عسكرية روسية صينية، وأن هناك إمكانية لإطلاق النار في أي لحظة. الجانب الروسي طبعا حذر هذه